ونبني لبكرة جسور في حزب النور، وبنحاول نقيد النور ونرفع فيك يا بلادي، ونبني لك لبكرة جسور. ربما تكلم بعضهم فقال: أنت كنت تنهى عن الأحزاب قبل ذلك، وهذا حق وصدق. كنت أنهى عن أحزاب الضلالة. وواحد كتب لي سؤال بيقول: قال الدكتور ياسر الفخامي وقد دل يعني إن قبول الاتجاه الإسلامي للدخول في أحزاب الضلال تحت وهم أننا فقط نقول كلاما على ورق ونقبل شعارات لا نطبقها، يفقده تميزه وإخلاصه وتجرده لله عز وجل. والله ما زلت أقول ذلك: لا يجوز الدخول في أحزاب الضلال ولا تحت رايته، ولكن هل ترون حزب النور بما يعرضه عليكم الإخوة وبما تم تأسيسه في برنامج الحزب الذي عرض على لجنة الأحزاب والذي عرض أمام الناس في الانتخابات، أن الشريعة الإسلامية هي المرجعية العليا، المرجعية العليا للشريعة الإسلامية في جميع الأمور، وأننا لا نقبل الشعارات التي تطلق من ديمقراطية أو غيرها على مفهومها الذي كتبه أصحابها، وإنما نقول منضبطة بضابط الشرع. البعض يصر يقول هذا كلام متناقض مستحيل. نقول: لماذا؟ يقول: الديمقراطية لابد أن تقبلوها كما هي أو ترفضوها كلها. لماذا؟ هل هي قرآن منزل؟ هل هي سنة لا يمكن تجزئتها؟ لماذا نقول لابد أن تقبلوها كلها؟ أتذكر كلمات قالها بعض المفكرين عندما كنا نقول الحضارة الغربية ننتفع منها في العلوم المعاصرة والتكنولوجيا ونحو ذلك، ونرفض قيمها ومثلها في الإباحية والزندقة والحرية المطلقة المزعومة والمساواة المطلقة المزعومة وحق الناس في التشريع. كل هذا الأدب والفن الأوروبي ونحوه. البعض يقول لابد أن تقبلوها كما هي. لا ممكن، وهذا ثبت. المسلمون تقدموا في كل العلوم بفضل الله عز وجل، والمسلمون قادتهم في العلوم المعاصرة أثبتوا أنهم مع محافظتهم على عقيدتهم وعبادتهم وسلوكهم يمكن أن يحققوا أعلى درجة التقدم في العلوم المعاصرة. فلماذا تقول لابد أن أقبلها كلها؟ أنا ما قبلتها كلها، ولا أعلنا أننا نقبل الديمقراطية على ما قاله أصحابها. أصحابها هم أصبحوا يقيدونها لأنها اتسعت، أصبحت تصبغ بصبغة المجتمع الذي تعيش فيه في أماكن مختلفة، ونحن لا نقبل حق أي طائفة من الناس، لا نقر بأن لها الحق في أن تشرع من دون الله عز وجل. هل قلنا مرة نحن نقبل الديمقراطية التي تتضمن أن الحكم لغير الله، وأن الشعب لو أراد خلاف الشريعة فهذا حقه؟ لا قلنا عن أنفسنا ولا نقبله حتى لغيرنا، لكن هم يرون أنها تقيد بضوابط المجتمع، يرون ذلك سائغا عندهم لا يعارض المصطلح، ولو لم يوجد فيمكن أن أقبل من المصطلح ما يوافق الشرع وأرد ما يخالف الشرع. هذا ليس ممتنعا. شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم وجدوا الصوفية يستعملون لفظ الفناء على أنه أعلى منازل التهذيب، والحقيقة أن الذين استعملوا هذا اللفظ كانوا يستعملونه على معنى كفري وهو وحدة الوجود في الأغلب العام. وهناك طائفة قليلة من الصوفية يستعملون هذا اللفظ على معنى ليس كفريا، الفناء عن وجود من سوى الله، بمعنى أن كل الكائنات هي الله. هذا الكفر البواح الذي يمثله فكر ابن عربي وابن الفارض وابن سبعين
والتلمساني القديم وجلال الدين الرومي يقولون العبد رب والرب عبد، فيا ليت شعري من المكلف. إن قلت عبد فذاك رب، وإن قلت رب أنا لا يكلف. ابن الفرد يقول ذاتي لذاتي صلت. ادي لفظ الفناء. في غيرهم يستعمله بلفظ الفناء عن الشعور والشهود بوجود من سوى الله. زي بالظبط كده الشمس ما تطلع بيشبهوه، بيبقى الواحد مش شايف النجوم، لما شاف الشمس النجوم اختفت، بس هو متأكد انها موجودة وان النجوم غير الشمس، فبيسموه الفناء عن شهود السوى، شهود من سوى الله. التقسيم ده مين اللي قاله؟ ابن تيمية وابن القيم، واخترعوا للصوفية نوع جديد عشان يقبلوا طوائف من الصوفية الى السنة. قالوا اما فناء الرسل واتباع الرسل فهو الفناء عن ارادة السوى، ان تريد تفنى عن ان تريد غير الله، لا تريد الا وجهه. هو ده في اسمه فناء الرسل واتباع الرسل، ورد في الكتاب والسنة، ما وردش لفظ الفناء اصلا في الكتاب والسنة. فقد ساق هذا التقسيم ليردوا طائفة من المعجبين باللفظ الذين يظنونه اعلى مراتب التهذيب، يجذبهم الى الحق الذي هو الاخلاص. الاخلاص لله عز وجل، بس عبر عنه بطريقه تاخذهم. فاحنا عمرنا ما قلنا ولا غيرنا كلامنا في ان التشريع لغير الله اعطاء حق التشريع لا شرك، لا في فتره الضنك ولا في فتره الرخاء، لا قبل الثوره ولا بعد الثوره. فلماذا يصر البعض على اتهامنا باننا نقبل الديمقراطيه على ما هي عليه؟ والبعض يقول الديمقراطيه معناها الحريه، من ضمن معانيها ولوازمها الحريه، وتشمل حريه الرده وحريه الزندقه وحريه الطعن في الشريعه. هل قال احد منا اننا نقبل هذه الحريه الاباحيه؟ هل نقبل وهل قلنا قط اننا نقبل حريه الاباحيه؟ يعني اتقوا الله، فان هذا من الظلم والعدوان وعدم الانصاف في اننا نقول. انا بقول لكم هو حزب النور ده من احزاب الضلاله، عشان نقول انت غيرت كلامك لما قلت ان لا يجوز لاهل الاسلام ان يعملوا تحت احزاب الضلاله، لما ولا قبلنا شعارات العلمانيه والديمقراطيه على ما هي عليه. ده احنا قلنا الشيء اللي قابل عند اهله كمان. ده احنا لو اخترعنا تقسيمه للديمقراطيه ترفض خلاف شرع الله لكان سائغا، فما بال واهلها يقولون انها حين تطبق في مجتمعات تقيد بالضوابط العامه لهذا المجتمع، القواعد العامه التي يسميها البعض مبادئ فوق دستوريه تعبر عن هويه هذا المجتمع. ده احنا قطعا ويقينا مجتمعنا لا يتجرأ احد ان يقول للناس فيه غيروا الفا ولاما فقط في الماده الثانيه. بل الحقيقه انا بقول لكم احنا عايزين نخلي الشريعه الاسلاميه وليس فقط مبادئ الشريعه. احنا عايزين نعدل الماده الثانيه. نعدلها ازاي؟ عايزين نعدلها انها تبقى تصبح وان الشريعه الاسلاميه هي المصدر الرئيسي للتشريع. هذا الذي نريد، ان تكون الشريعه الاسلاميه مبادئ واحكام وليس المبادئ العامه فقط كما يقول بها البعض. هذه القضيه دي قضيه مهمه، ان احنا نريد. طبعا احنا متاكدين ان احنا مش هنوصل لان احنا نكون اغلبيه تتحمل المسؤوليه في المرحله القادمه، ولكننا نرجو بثقه، يعني بثقتنا بوعد الله عز وجل ثم بثقه الناس في اخوانهم، ان نصل في يوم من الايام الى ان نحقق هذا المطلب وهو تطبيق شرع الله سبحانه وتعالى. نحن ما سرنا الا من اجل ان نصلح في هذا الجانب، وقلنا في كل مؤتمراتنا ان الحكم الا لله، امر ان لا تعبدوا الا اياه.